معانا ايه تاني؟ معانا البقرة دي ممكن نعملها ازاي؟ نيو بارت، هروح جايب فرونت برضه، هروح اعمل ار زي ما عملنا في يعني عادة بيكون الار ده أسهل في الأشكال الدائرية. معلش أنا تعبان فجأة والله، أنا آسف لو الصوت مش واضح. أنا همشي أرسم نص بتاع نص البقرة، النص اللي من فوق وأعملها ريفولف، هتروح معمولة كاملة. عملت سنتر لاين أهو، وهمشي هطلع كده وكده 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 لحد ما أعمل كام، هطلع نعملها كروكي كده وبعد كده زوم كده كده. كده كلها تعرف أروح أعمل رجليها دي، أعمل فيها الدايرة مصور أنا مش عايز أعمل تكون لاين، أنا عايز أعمل كل شكل معمولة دي أصلا كلها تلاتة، أنا مكتوب له تلاتة وبيقولك ما ينفعش تعمل القوس كله تلاتة بس. عملنا دي اتنين والحتة دي واحد، وافق عليها. بص كده احنا خلصنا الجزء التالت، دوس كنترول بس عشان أعمل سيف، دي هتبقى البارت التالت.